خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا مزيانين واحوالكم طيبة. اليوم جبت لكم بواحد الوصفة ديال الرواح. دابا راه كاين يعني هذا الفصل كيضربنا البرد، كنتخنقوا، النيف ديالنا كيتبلع، بزاف ديال الاخر كيكون عندنا. هاد الوصفة ديال باش كنديروها بخار، يعني كنبوخوا عليها. عندنا هنايا واحد المعلقة كبيرة ديال الزعتر، 3 ديال الورقات ديال الرند ولا ورقة سيدنا موسى. عندي هنايا واحد نص حامضه، غادي نغسلو هاد الحامضه وغادي نخلطو هاد المكونات في يوترو ديال الماء، وكنديروا واحد الفوطه على الراس ديالنا وكنخليو داكشي يطبخ، وهكا النيف ديالنا غادي يتحل ما يبقاش مسدود وكنتنفسوا. يعني ما كاين بزاف الناس اللي كيتنفسوا بصعوبة. هاد الوصفة كتخليك تتنفس يعني بواحد الطريقة سهلة. بزاف الناس اللي يتخنقوا ما يقدروش. هاد الوصفة راها ديال الجدات، هذه دائما كتكون عندنا حنا، ما كتخطاناش في المشتى ولا في الصيف. كل ما نمرضوا يعني هكا والنيف ديالنا كيتبلع يتسدوا صافي نتخنقوا، كنديروا هاد الوصفة. هاد الوصفة كنديروها داك الماء غادي يعني كنساليو بها، غادي نرميو هذاك الشيء ونوليو نديرو واحدة اخرى، يعني ماشي هذا نسخنوه ونوليو عاود نديروه عاود، لان داك النفس اللي كتهود في هذا تولي تطلع معنا مرة اخرى. يعني غادي نرميو هذا الشيء ونديرو وصفه اخرى، يعني نعاودو الوصفة مرة اخرى جديدة. يلا السلام عليكم، ومع وصفه اخرى جديدة ان شاء الله يا ربي.